ازيكم عاملين ايه؟ لو اول مره تشوفني فانا خالد محمد، شفتني قبل كده قشطه عليا. لقيت ان في ناس كتيره بتسال ازاي تجيب مؤثرات صوتيه وموسيقى وفيديوهات للمونتاج. فالنهارده هعرفك على 5 مواقع تقدر تجيب منهم اللي انت عايزه، وعشان ما نطولش كتير يلا بينا. اول موقع هو بيكسابي، والموقع ده بيوفر لك كل حاجه حرفيا، من ساوند افكت، ميوزك وفيديو وفاكتورز وصور. لو دخلنا دلوقتي على الساوند افكت تلاقيه جاب لك ملايين من الساوند افكت. لو شغلنا واحد دلوقتي، غير كده انت ممكن تبحث على الساوند افكت اللي انت عايزه وهتلاقيه. وعشان تنزل الساوند افكت كل اللي عليك ان انت بتضغط على علامة الداونلود ديت وهتلاقيه بينزل معاك. والحلو في الموقع ده ان هو مجاني بشكل تام، فعيش براحتك بقى من التنزيلات. الموقع التاني هو بيكسلز، الموقع ده بيوفر لك فيديوهات وصور تقدر تستخدمها في مونتاجك، وكلها طبعا بدون حقوق نشر. والحلو في الموقع ده انه مجاني برضه. فهنا عندك اهوت بتختار الصورة او الفيديو. فمثلا انا عايز فيديو عبارة عن فاير، وهتك بحث. هتلاقيه جاب لك آلاف من الفيديوهات اللي تقدر تستخدمها في مونتاجك، حرفيا بيديك ملايين. ولو عايز تحمل أي شيء كل عليك إنك أنت بتضغط على ضغطة وتضغط على فري داونلود. الموقع التالت هو ميكس كيت، الموقع ده خرافي حرفيا لأنه بيديك 90% من الملحقات بتاعة المونتاج كلها. عندك ستوك فيديو، ستوك ميوزك، ساوند افكت، فيديو تيمبلز. الفيديو تيمبلز دي فيديوهات تقدر تعدل عليها على أي برنامج مونتاج. اهو عندك بتختار البرنامج اللي انت بتشتغل عليه زي بريمير برو وافتر افكت وغيره. لو ضغطنا كده مثلا على بريمير برو هتلاقي عندك آلاف من الفيديوهات اللي تقدر تعدل عليها. مش بس كده، ده في ساوند افكت. لو ضغطت على الساوند افكت هتلاقي ملايين من الساوند افكت. نستمع لأي حاجة دلوقتي. لو عايز تحملها كل عليك ان انت بتضغط على التحميل الاسود اللي تحت وهتلاقيه بيحمل معاك بالشكل ده. الموقع الرابع هو شير ايه دوت كوم، ورب اكون قلت اسمه صح لان بقالي ربع ساعة ما لم انطق اسمه. وده بيديك افكت تمبلز تقدر تستخدمها في مونتاجك، تقدر تعدل عليها وتستخدمها. لو جينا دلوقتي وشوفنا اي شيء مثلا ده هنعمل له مور، نلاقي الفيديو اهو. تقدر بقى انت تاخد انت الفيديو ده وتعدل عليه على اي برنامج. الموقع الخامس هو كيوت ستوك فوج، الموقع ده بيوفر لك باك جراوند الفيديوهات وجرين سكرين. زي ما انت شايف بيوفر لك مئات وانت كمان بيديك صفحات. لو دخلنا على دي كده مثلا زي ما انت شايف بيديك انتقالات وباك جراوند تقدر تستخدمها في فيديوهاتك. لو عايز تحملها كل عليك انت بتضغط على داونلود فيديو وتعمل اكس كده وهتلاقيه بينزل معاك بالشكل ده. يا رب تكون استفدت، ولو عجبك الفيديو ما تنساش لايكك الجميل ومتابعتك للاجمل وتعليقك اللي بدعمها. وبس كده، سلام.